من صبي علمه لسياسي كبير، نفس الأسلوب بس المنظر كان فيه تغيير، من دور مش باين على المسرح لمنصة وإعلام بيسجل. إياك على حلمك تستعجل واصبر هتنول، صبرك هيطول لكن عادي. إياك تستسلم للماضي وإياك تتعلق بالزايل، ريح قلبك وخد المعدول، ما تقولش أنا هعدل في المايل. اركن فلسفتك وتشعلق بحبال الواقع والحاضر، اعمل للناس تلتين خاطر وتعلم امتى تقول حاضر. الشاطر بيحل مشاكله اول ما يقول عندي مشاكل، ما تكونش الطيب في الغابة، الطيب حقه بيتاكل. قرر مع قلبك تتشاكل كل لما يزقك في مصيبة، ياللي انت مصايبك مقسومة نصها غفلة ونصها طيبة، ملعونة الطيبة اللي تخلي قلبك يتحمل فوق طاقته. نسيهم يكتبوا اسم وظيفته كتبوا له مغفل في بطاقته. الطيبة جميلة لكن برضه هتخلي قليبك يتألم، من عيل ايده بتتعلم ازاي تكتب لأديب مشهور. كان عيل مش زي اصحابه، كان سوسة وبيحب كتابه فصبح دكتور. الدور هيجيلك في ميعاده، كان لسه بيلعب في الشارع دلوقتي بيحضن أحفاده. كل اللي اتمادوا في أخطائهم جه وقت ندمهم وقتلهم. في ناس بتقول إن البارح كان ذكرى عظيمة في أيامهم، اتجوزوا حواجز قدامهم واتخطوا ظروفهم ووجعهم. وفي ناس لساها بتتحسر على ذكرى عجوزة في ظرف زمان، عشمان قلوبهم في المية إنها تحيي الورد الدبلان. سرك عنوان بس مضلم والضلمة ستارة وضلة وشوق، الكل بيجي ساعات يغفل والشاطر من غفلته بيفوق. إياك تتعلق أو بالفوق من غير ما تبص مكان رجليك، ركز في الدنيا وفتشها واعرف من فيها معاك وعليك. اسرح بعينيك واوعى تطاطي، واحذر من الشخص المطاطي ومن قلب طريقه ماهوش سالك. لو نفسك يوم زعلت منك طبطب على روحها وقول مالك، قولها هخلصلك وحياتك وفي حربك كون أقوى جنودك، ووعدها بفرحة تكون ليها وكن راجل واخلص في وعودك.